السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، وان شاء الله تكونوا بصحة جيدة يا ربي. بدينا بهذا الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم. Voilà، هنا نوري لكم هنايا في le lac Saint-Martin اللي جاي في باريس. Voilà وين راني موجودة الان. Voilà، ان شاء الله يعجبكم، وان شاء الله تعجبكم هذا الفيديو. نخليكم هكذا تتمتعوا، تشوفوا هكذا البلدان، وتشوفوا هاد البلاد، وتشوفوا هاد la place. هذه c'est la place de la République. هنايا وين يديروا دائما كل حد الجزائريين يديروا les manifestations تاعهم. Voilà، هنا نوريكم، نخليكم بهاد المناظر هذه. قالك واحد لازم معليش يشوف ويتمتع. انا راني نتمتع ونخليكم تتمتعوا معايا البنات. نخليكم هكذا تشوفوا وتتمتعوا. شوفوا راه الحال شباب بزاف هنا في باري هنايا. شوفوا الناس تخرج زاهيه فرحانه، يعني ما كاش حتى حاجة اللي راهي تشدهم. شوف كاين غاشي بزاف، كيما اليوم كاين غاشي، وراهم هنايا كاع الناس راهي تحوس. هذه c'est la place de la République. ومن بعد كاين les autres rues، كاين les grands boulevards، كاين بزاف بلايص. انا ما درتلكمش كاع les vidéos، سمحولي، parce que كنت شوية مشغولة وكامل. بصح ان شاء الله دركا يعني نتفرغ ونقسم معكم اليامات هادو اللي راني هنايا. البنات، نخليكم تتمتعوا ونقول لكم بقى على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخرى. يا الحرة يا الحرات. C'est